مرحبا يا اصدقاء. فيديو النهارده انا ممكن افضل بس بضحك كده من كتر ما انا سعيده ومبسوطه، لان انا حابه الفيديو جدا وحابه اللي انا بعمله، فما تقولوش عليا هبله لو سمحتوا. انا بس سعيده. زي ما شفتوا من عنوان الفيديو، انا شفت فيديو ليوتيوبر اجنبي اسمه جاك ادوارد. هسيب لكم اللينك بتاع القناه تحته في الديسكريبشن بوكس تحت. جاك ادوارد نزل فيديو قرأ فيه 5 كتب من الادب العربي بس باللغه الانجليزيه. انا من بعد ما شفت الفيديو وانا دماغي كده فرقعت وعيني طلعت قلوب من كتر ما انا كنت حابه الفيديو لاسباب كتير. اولا ان انا اصلا بحب جاك ادوارد من زمان وانا متابعاه واعتبر فان ليه. ثانيا ان اغلب الكتب اللي هو قرأهم في الفيديو ده انا ما قرأتهمش، والمؤلفين بتوعهم انا اصلا بحبهم، فما حصلتش الصدفه ان انا اقرأ الكتب دي بالذات. فكنت مبسوطه جدا وسعيده لان اختيار الكتب كان رائع. الكتب كلها كانت جميله وكنت عايزه اقرأها في يوم من الايام. فلما شفت الفيديو قلت وليه ما عملتش نفس الفيديو بس بالعربي. وبعد بصراحه ما هو شخصيا لقيته حمسني وكتب لي كومنت على تويتر لما انا قلت فكره ان انا عايزه اعمل الفيديو ده بالعربي، نفس الكتب اللي هو قرأها بالانجليزي اقراها انا بالعربي. انتوا هتكونوا معايا في رحله قراءه الكتب دي، الكتب بالترتيب اللي انا هقراه ان شاء الله بنفس الترتيب اللي كان في الفيديو. وانا اصلا متحمسه، يعني انا الحماس عندي وصل لليفل 1000 وخلاص، وعايزه اخلص كل الكتب دلوقتي حالا. الكتاب الاول هيكون كتاب موسم الهجره الى الشمال للطيب صالح. الطيب صالح هو كاتب سوداني وغالبا الروايه هتكون في السودان. الكتاب الثاني هتكون روايه التبر للكاتب ابراهيم الكوني. للاسف نزلت المكاتب اللي حواليا ولما سألت عن الرواية ما كانتش موجودة. اغلب كتب ابراهيم الكوني موجودة بس رواية التبر مش موجودة، فلقيتها متوفرة PDF فحملتها وقرأت PDF. الكتاب الثالث معانا سيدات القمر للكاتبة جوخة الحارثي. متحمسة جدا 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 للكتاب ده. الكتاب الرابع المفروض هو شعر من تأليف محمود درويش، A River Dies of Thirst أو نهر يموت من العطش. دي قصيدة لمحمود درويش بس أنا معرفش مكونات الكتاب اللي هي النسخة اللي كانت مع جاك ايه محتواها. انا ما لقيتش في دار النشر بتاعت مؤسسة محمود درويش كلها اي كتاب بالاسم ده، فهي اكيد قصيدة موجودة في كتاب من الكتب. انا اضطريت اني اجيب حصار لمدائح البحر لمحمود درويش برضو. هي عبارة عن مجموعة شعرية لمحمود درويش صغيرة نوعا ما، تقريبا نفس حجم الكتاب اللي كان معاه. كده كده ما بعتش كتير، يعني هو محمود درويش في القلب دائما، اي شعر من اشعاره حلو. اخيرا وليس اخرا اكبر كتاب معانا في القائمه هو كتاب زمن الخيول البيضاء لابراهيم نصر الله. انا من زمان عندي الكتاب ده ومن زمان نفسي اقراه، بس انا عندي خوف من الكتب الكبيره والضخمه دي، دايما عندي رهبه كده ببعد عنها على قدر المستطاع واقعد اخلص في الكتب الصغيره اللي عندي في المكتبه. ولكن اخيرا جت الحاجه اللي هتجبرني اني اقرا الكتاب ده. انا متاكده انه جميل. ودي كانت قائمه الكتب اللي هبدا بيها رحله الفيديو ده يا اصدقاء. يلا نبدا. صباح الخير يا اصدقاء. امبارح خلصت روايه موسم الهجره الى الشمال، بس بصراحه نمت بعدها لان انا كنت زي القتيله، قعدت عليها لحد ما خلصتها. رواية موسم الهجرة إلى الشمال أحداثها بتدور في السودان. البطل بتاعنا مجهول الاسم، ما ذكرش اسمه خالص خلال الرواية. هو في الأغلب الرائي بتاع الرواية واللي بتدور بلسانه أحداث الرواية. بطلنا شاب سوداني سافر بريطانيا عشان يدرس الدكتوراه في الشعر، ورجع بلده لقى الترحيب والتهليل من أغلب أهله اللي قابلوه، ولقاهم كلهم موجودين رحبوا بيه. بس لفت نظره شخص غريب مختلف وسطهم. سأل عنه مين الشخص ده، قالوا له شخص جه يعيش هنا جديد اسمه مصطفى سعيد. بنشوف ازاي من أول مقابلة ما بين مصطفى سعيد والبطل بتاع الرواية بتاعتنا إنه مصطفى سعيد لفت نظره تماما، سواء كان انه شكله مش شبههم، هادي زيادة، طبعه مختلف عن طبعهم. بيحاول يستفسر البطل بتاعنا من صاحبه او من والده او حتى من جده ويسألهم عن مين مصطفى سعيد ده، وكل اللي بيلاقيه من الاجوبة اللي بتتجاوب عليه ان هو شخص كان بيشتغل في الخرطوم، بيشتغل تاجر وقرر انه ينقل مهنته ويبقى مزارع هنا في القرية دي. بيقرر بطلنا انه يقعد مع مصطفى سعيد ويحاول قدر المستطاع انه يخرج منه السر اللي هو حاسس انه مخبيه، او يعرف اكتر عن مين هو الشخص اللي قدامه ده. بتدور الاحداث وبنشوف ان مفيش حاجة تطلع من مصطفى سعيد اكتر من اللي اغلب الناس قالته، لكن بيختم مصطفى سعيد الجلسة بانه يقوله سري مع جدك ويسيبه ويمشي. بنشوف ازاي انه مصطفى سعيد بشخصيته الغامضة بتبقى مسيطرة على كيان البطل بتاعنا، وكل تفكيره بيدور حول مين مصطفى سعيد ده وايه السر وراءه.
لحد ما قعد في يوم من الايام البطل بتاعنا وصاحبه ومصطفى سعيد وشربوا الخمر وسكروا زيادة عن اللازم، وسمع بطلنا مصطفى سعيد وهو قاعد يقول شعر بالانجليزي وبلغة انجليزية دقيقة جدا، فاستغرب واستعجب وتأكد انه في سر وراء الشخص ده. وبعد كده بنشوف مصطفى سعيد الشخص الغامض ده بيقرر انه يفتح الصندوق الاسود بتاعه ده للبطل بتاعنا ويحكي له عن قصة حياته كلها. بعد كده في تسلسل الأحداث بنشوف إنه في قصص كتيرة بتبدأ تظهر، أحداث كتيرة بتبدأ تحصل، أحداث غير متوقعة بتظهر. يعني الرواية غريبة وجديدة وغير مألوفة بالمرة. قدر الطيب صالح في الرواية دي انه يبين اغلب مساوئ الشعب السوداني في الفترة دي، فبالتالي ما تبقوش داخلين على الرواية متوقعين انه الكاتب بيبين محاسن المجتمع العربي في الوقت ده. لا، الكاتب هنا بيبين المساوئ، بيبين الرذيلة وليست الفضيلة. اغلب الشخصيات في الرواية عندها عيوب نقدر نقول لا تحتمل او تحتمل، معرفش. كل اللي اقدر اقوله لكم عشان ما بقاش بحرق عليكم الرواية ان من بعد الجلسة اللي فتح فيها مصطفى سعيد قلبه للبطل بتاعنا اتغيرت حياة الاتنين تماما. اكتر حاجة عجبتني في الرواية دي تعبيرات الكاتب ووصفه مثلا للجد او البيت اللي عايش فيه الجد او البلد نفسها، القرية اللي هم عايشين فيها اللي على ضفاف نهر النيل. الوصف في الكتاب ده ياخد 10 من 10. حتى طريقة وصفه لمساوئ مصطفى سعيد نفسه، مصطفى سعيد وهو بيوصف مساوئه وصفها كأنها مرض بيتنقل للأشخاص اللي بيعيشوا. فأعتقد بلاغة الرواية دي كانت في الوصف وطريقة وصف الكاتب للأمور من حولك بتحلي الحاجة، حتى لو كانت وحشة بتحليها. الحاجة اللي معجبتنيش ان الحب في الرواية ده كان مبني أولا وأخيرا على الجنس. ما شفتش حب عميق غير يمكن قصة واحدة وهي قصة بطلنا نفسه، وحتى ما ظهرتش إلا في النهاية وبشكل سطحي تماما. غير كده اي حب تاني كان عنيف غريب مجرد من المعنى الحقيقي للحب، او ده اللي انا حسيته. ما اعتقدش ان كل الناس ممكن تتقبل اللي موجود في الرواية دي، لان احنا نعتبر مجتمع ما بيحبش يبين مساوئه او الحاجات الوحشة اللي فيه، فلو حد جه واظهر المساوئ ورماها كده في وشنا مش هنتقبلها بصدر رحب قوي. ولكن الرواية جميلة. دلوقتي هروح اقرأ رواية التبر لإبراهيم الكوني. خلصت رواية التبر يا جماعة بس كنت حابة اقول لو حد معاه رقم ابراهيم الكوني يجيبهولي نتناقش شوية في ليه هو بيكره الستات، ليه هو بيكره الستات قد كده. يعني بصراحة وصلت لمرحلة اني حسيت ان في حاجة غلط. مستحيل انه بيكره الستات لدرجة انه كره الناقة اللي اتجوزت الجمل صاحبه، كرهها وقعد يلعنها. دي مش بس الحاجة الوحيدة اللي ضايقتني في الكتاب. الحاجة التانية اللي ضايقتني في الكتاب انه ذكر حديث في الكتاب على لسان الرسول صلى الله عليه وسلم وهو الرسول ما قالهوش. الحديث غير صحيح والمفروض نتأكد من معلوماتنا. بكره جدا جدا لما الاقي معلومة في الكتاب واجي ادور عليها او ابحث عنها او انا اصلا عارفاها والاقي الكاتب كاتبها غلط، خاصة لو كانت حاجة مهمة على لسان شخص مهم وهتأثر بعد كده في اي حد هيقرأ الكتاب. فدي تاني حاجة ضايقتني. غير كده الكتاب كان رائع وجميل وتحفة. احكي لكم بقى مختصر الرواية. القصة بتاعتنا بتحصل في ليبيا، خاصة في صحراء ليبيا. مش صحراء واحدة، هم تنقلوا في اكتر من صحراء، فعشان كده مش هقدر احدد مكان وحيد، ولكن البقعة اللي احنا بنتكلم عنها هي ليبيا. البطل بتاعنا اسمه أخيد بنشوف ان هو قد ايه بيحب ومهتم وفي علاقة شديدة جدا بالجمل بتاعه. عندنا بطلين، البطل الاول هو أخيد شاب ليبي، والبطل التاني هو الإبل بتاعه من أنواع الإبل المهرية. والإبل المهرية هي نوع إبل بيسبق الخيل ومنسوبة إلى قبيلة مهرة بن حيدان من اليمن، ولكن في أغلب مواضع الرواية كان دايما بيلقبوا بالأبلق، والأبلق معناها إنه فيه اللونين الأبيض والأسود. فده يدينا شوية مخيلة عن لون الإبل إزاي، وإن هو الإبل مميزة، لأن إحنا كلنا متعودين على لون الإبل العادي اللي هو البيج الفاتح ده. يا أستاذ كلب ممكن أكمل الفيديو؟ بتبدأ أحداث الرواية بنشوف فيها في البداية مدى تعلق البطل أخيد بالإبل بتاعه، وإنه إزاي بيحبه وإنه إزاي بيعتني بيه وبيحافظ عليه، وبنعرف إن هو جاي له هدية من شخص مهم، عشان كده الإبل أصلا مميز. بنشوف في بداية الرواية إزاي إن أخيد كان بيحرص على إنه يعلم الإبل بتاعته الرقص. في كده عارفين انتوا الخيول اللي بترقص والإبل اللي بترقص، يعني
هو كان عايز يعلمه الكلام ده. فبيبدأ القبل ينحرف عن المسار ويخلي صاحبه في موضع إحراج. وبعد كده بنعرف ان القبل ورط اصلا صاحبه اكتر من مرة واحرجه بان هو كان مش بيمشي على نفس الريتم او كان بيعمل حاجات تحرجه، وانه القبل محتاج يتجوز. فهنا بقى تيجي كلام السخيف بتاع الكاتب عن المرأة، بيجوزها وبعد كده يكتشف انه الانثى القبل اللي جابها له كان عندها جرب، فبالتالي الجرب انتقل للقبل بتاعه. بنشوف بقى مع احداث الرواية ازاي ان اخيد بيبدأ ياخد القبل بتاعته، بيحاول قدر المستطاع ان هو يلاقي علاج للمرض ده. بيدخلوا في مغامرات خاصة في الصحراء، وانا المغامرات اللي بتحصل في الصحراء بتحسسني بمدى عظمة المكان ده. نشوف علاقة القبل واخيد ازاي بتتوطد، ازاي بيبقوا قريبين من بعض اكتر من اللازم، لدرجة انه قال له احنا ارتبطنا برباط الاخوة وانه اختلط دمهم ببعض. لما قلتها بصوت عالي طلعت مقرفة. بعد كده بتتغير الأحداث فجأة بعد ما بنعدي مرحلة طويلة، رحلة ما بين الاتنين في محاولة البحث عن الشفاء والعلاج للقبل، وازاي ان علاقتهم بتبدأ تزيد، المآسي اللي هم تعرضوا لها وهم بيدوروا على العلاج، ويحصل تغير تاني واحداث تانية تأثر على حياتهم وتأثر على علاقتهم مع بعض. بصراحة الرواية كانت مختلفة، الاحداث نفسها غريبة، يعني اول مرة بصراحة اقرأ رواية عن مدى تعلق الانسان بالحيوان بالدرجة دي. فيها تحولات كتير، احداث بتتغير كتير، فيها مشاكل كتير، وفيها تحس بالاصالة العربية لانك بتتكلم عن الصحراء، فتحس كده انه في رغبة مميز او غريب بيربطك بالرواية. بصراحة انا شخصيا استمتعت بالرواية، ودلوقتي هروح اكمل باقي الليست اللي باقيه لي، اتمنى ان اخلصها. اليوم الرابع خلصت رواية سيدات القمر للكاتبة جوخ الحارثي. بصراحة خلينا نتفق على حاجة، الرواية دي من انواع الروايات اللي لما الواحد بيخلصها الناس بتنقسم قسمين، قسم بيحب الرواية وقسم ما بيحبش الرواية او ما بيفهمهاش أوي. فانا كنت من قسم الناس اللي حبت الرواية. رواية سيدات القمر ملهاش بداية ملموسة أو نهاية ملموسة. الرواية دي عاملة كأننا قررنا نقتحم حياة أسرة عمانية كبيرة في زمن معين في وقت معين، فالحدث اللي بنقتحم عنده الأسرة دي في الوقت ده هو زواج بنت اسمها ميا لولد اسمه عبد الله هي مش بتحبه. وبنشوف انه ميا كانت بتحب شخص تاني كان لسه جاي من لندن، بس حب من طرف واحد، فبالتالي الشخص ده اصلا معرفش ان هي بتحبه، وقرروا اهلها ان هم يجوزوها لعبد الله ده اللي طلب ايديها ووقع في غرام. بعد كده تسلسل الاحداث مش ماشي برتم منتظم، بنبدأ نقدم مع الزمن، يعني الاحداث اللي بتحصل بعد زواج ميا سواء كانت لميا او لجوزها او حتى للناس التانية، ابوها وامها، قرايبهم، جيرانهم، حتى الشغالين اللي عندهم. بيكون السياق الزمني غريب شوية، ويمكن ده اللي بيخلي الناس تتلخبط، الاسماء الكتيرة اللي بتذكر، لان احنا بنشوف قصة اكتر من شخص. في ناس قررت انها تعمل لنفسها شجرة عائلة، وفي اصلا كتب عاملة شجرة عائلة. يعني الكتاب اللي كان بالنسخة الإنجليزية كان فيه شجرة عائلة في الأول. ممكن تعملوا نفسكم شجرة عائلة تسهل عليكم، بس أنا بصراحة حاولت إن أحفظ الأسماء وأعلم كل شخصية في الرواية بحاجة بحيث إن أنا أقدر أفتكره بسهولة لو جات له قصة أو جه في السياق الحديث. بعد حدث الزواج بنبدأ نتحرك زمنيا إلى الأحداث اللي بتحصل بعد الزواج. بيخلفوا بنت بيسموها لندن تيمنا بالشخص اللي كانت بتحبه ميا. بعد كده بتحصل أحداث كتير في سياق زمني، بنقدم ونأخر مع الزمن، يعني أخرنا بالزمن لدرجة إن احنا وصلنا أيام ما كانت عمان فيها عبيد قبل ما موضوع العبيد ينتهي، وبنقدم في الزمن بنوصل لنهاية القرن العشرين وبداية القرن 21. كأن الرواية زي المرجحة واخداك في سياق زمني قدام وورا. يمكن ده اللي بيلخبط ناس، زي ما جاك قال في الفيديو بتاعه شخص مات وبعد كده في الصفحة اللي بعدها تلاقيه رجع عاش تاني. اغلب تسلسل الاحداث بيكون عن قصص نساء عمانيات لهم علاقة بشكل او باخر باسرة ميا. يعني احنا كأننا بنتشعب في الاسرة دي، بنشوف افراد كتير وقصص كتير اغلبها عن قصص النساء اللي عاشوا فترة من الزمن في عمان. اغلب القصص زي ما قلت لكم بلسان نساء عمانيات، النساء اللي مذكورين في القصة، ما عدا في قصة واحدة او تسلسل واحد لقصة عبد الله وهو بيفتكر حاجات من حياته وهو في الطيارة. عبد الله وذكرياته وافكاره والحاجات اللي بيحكيها بتيجي مثلا بعد كل جزء او بعد كذا جزء بنيجي نرجع تاني لعبد الله وحكاياته وعن حكايات اهله وهكذا. كل اللي اقدر اقوله لكم اني قدرت اعرف الشعب العماني لان الكتابة بعبقريتها
قدرت ان هي تخليني اعيش اكتر من عصر في كتاب ما تعداش 221 صفحة. يعني عجبتني جدا القصص اللي كانت على لسان النساء في واقع عيشته فعلا النساء العمانيات، وانه الكاتبة انثى. بس كده ده اللي انا اقدر اقوله لكم على الروايه دي. وطبعا الروايه دي حازت على جائزه المان بوكر سنه 2019، ودي حاجه تخلينا فخورين بالكاتبه جوخه، ويعني رفعتي راسنا كلنا. هروح بقى دلوقتي اقرا اشعار محمود درويش اللي انا متحمسه لها جدا. يا جماعه هو انا قلت لكم قبل كده قد ايه انا بحب محمود درويش؟ لو ما كنتش قلت لكم انا جاي اقول لكم ان انا بحب محمود درويش. خلصت كتاب محمود درويش، ما اخدش مني كتير، خلصته في نفس اليوم بعد سيدات القمر. زي ما قلت لكم الكتاب ده اكيد محتواه مختلف عن محتوى الاشعار اللي كان مع جاك، لانه جاك كتابه كان اسمه مختلف، بس ده جميل. اي حاجه اصلا لمحمود درويش جميله. يعني انا المفروض ما اقعدش اتكلم كتير والفيديو يطول مني، بس طالما ذكر اسم محمود درويش يبقى يذكر بعده كل الكلام الجميل اللي في الدنيا. الكتاب ده حصار لمدائح البحر، كان فيه مجموعة شعرية لمحمود درويش. من ضمن القصائد المذكورة في الكتاب ده كانت قصيدة عن الأندلس وسمرقند، قصيدة عن بيروت، وقصيدة عن مصر، وأجمل قصيدة في الكون وأنا أصلا بحبها من قبل ما أقرأ الكتاب ده بتاعت يطير الحمام. زي ما قلت لكم مفيش كلام كتير هيكون موجود. أنا بحب محمود درويش وحبيت الكتاب ده وبحب قصائده، وأتمنى إن أنا في يوم من الأيام أقدر أجيب أعماله الكاملة. هروح دلوقتي أقرأ أكبر كتاب موجود في القائمة. مرحبا يا أصدقاء، رواية زمن الخيول البيضاء، الرواية الأخيرة في القائمة والجميلة. أقدر أقول إن هي الرواية الأجمل والأقرب إلى قلبي مع كبر حجمها، بس أنا كنت مستمتعة بكل حرف وكل كلمة، ما كنتش عايزاها تنتهي أبدا أبدا أبدا، وأتمنى إن أنا أقدر أجيب كل الملهى الفلسطينية، كل الأجزاء. رواية زمن الخيول البيضاء تعتبر هي الثانية في قائمة الملهى الفلسطينية اللي كتبها إبراهيم نصر الله على مدار 22 سنة من عمره. السياق الزمني بتاع أحداث رواية زمن الخيول البيضاء بيبدأ من نهاية القرن ال19 إلى النكبة سنة 1948. بالتالي الأحداث التاريخية اللي بتبدأ بيها الرواية بتكون هي نهاية الحكم العثماني في فلسطين، وبنمر بعد كده بالانتداب البريطاني وانسحاب بريطانيا، وبعد كده النكبة ودخول الكيان الصهيوني للأراضي الفلسطينية. كأنك بتقرأ فعلا تاريخ الفترة دي من فلسطين بس في سياق روائي، فبالتالي مفيش ملل. كمية مهولة من العادات، التقاليد، الأحداث، المشاعر الإنسانية، بتشوف كل حاجة، تشوف الخير والشر، الحب والكره، الخيانة والصدق، كل حاجة موجودة في الرواية. تعرف أكتر على عادات الشعب الفلسطيني في الفترة دي، الحاجات اللي كانوا بيعيشوها، ازاي تأثر الأجيال جيل بعد جيل. يعني احنا كأننا بنمر ب3 أجيال في الرواية دي، جيل الجد، بعد كده جيل الأبناء، بعد كده جيل الأحفاد. كل جيل واللي مر بيه وتأثير الأحداث دي عليه، تأثير الأحداث دي على الأرض، ده غير تفاصيل الشعب، تفاصيل الأرض، أسماء المدن الفلسطينية كلها. هي بتحصل في مدينة الهادية. أعتقد أن الهادية دي مكان مش موجود في فلسطين، هي بس مدينة مختلقة، ولكن كل الأماكن المذكورة تاني هي في فلسطين. الرواية مش تقيلة أبدا، مش دسمة أبدا مع حجمها ده، بس أنا كنت مستغربة إني كنت مش عايزاها تخلص بجد من كتر جمالها، من كتر ما كانت مليانة بمشاعر. أنا كنت بتعرف على الشعب الفلسطيني عن قرب، كأني كنت قاعدة معاهم وهم بيضيفوا وهم بيلعبوا على الخيل وهم بيحبوا. انا كنت معاهم في اغلب الاحداث حتى وهم حزينين. مش بسهولة تلاقي رواية تشدك كده، وكمان لقضية مهمة موجودة على ارض الواقع، احداث حصلت بجد، احداث حقيقية اخدها ابراهيم نصر الله من لسان اشخاص عايشوها. كل دي حاجات تخليني اقع في غرام الرواية اكتر من ما انا واقعة فيها، يعني من كتر ما هي حلوة وجميلة وكمان احداث حقيقية. يعني كل مقومات الكتاب الحلو موجود في الرواية دي. اتمنى ان انا اقدر اجيب كل الملهى واقراها كلها، واعتقد ان انا هبقى عايزه اعمل فيديو مخصص للروايه دي، بس عشان ما اطولش عليكم الفيديو ده انا معرفش هو هيوصل لقد ايه، سامحوني. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، وشكرا ليكم لو اتفرجتوا على الفيديو، وشكرا لجاك على الدعم، وشكرا لابراهيم نصر الله على القطعه الفنيه دي. اشوفكم في فيديو تاني، سلام.